الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله يا مولده وطيب بصره ويا طيب منه يا الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله يوم تقرص فيه أنهم قد أديروا بحلول البؤس والنقم الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله